حضورك عليك الشعراء ضيوف الشعراء الأخوات والأخوة الحاضرون، سلام من الله عليكم ورحمة منه وبركاته. وطني وطني أحبك بازدياد، في سيرة قد خلدت ذات العناد، وذو يزن حين استفاق به الرقاد، والسد والملك المظفر والرشاد. وهنا تعز وهنا تعز قد أحذروا فيها الفساد، وحاصروها دمروها أحرقوها بالعناد، لكنها أقوى مدينة في البلاد. وحاصروها دمروها أحرقوها بالعناد، لكنها أقوى مدينة في البلاد. ما عمرها خسرت قضية في الجهاد، ما عمرها خسرت قضية في الجهاد، ولتسأل المقتول أو ابن الصماد رغم المآسي والحداد. رغم المآسي والحداد، والحرب تحرق والرماد، لكن تعز أقوى مدينة في البلاد. رغم المآسي والحداد، والحرب تحرق والرماد، لكن تعز أقوى مدينة في البلاد. وأنا وأصحابي سنبنيها غدا، فأنا الأمل وأنا القصيدة والمداد، وأنا السيف في وجه الجمد. الطفل أنس السعيد الذي قتل عام 2011، أهدي إلى الطفل المقتول أنس السعيد هذه الأبيات. اللهم صل على النبي الأكرم والحبيب الأعظم. هل كنت في باب الرئاسة يا أنس؟ هل كنت في باب الرئاسة يا أنس؟ هل كنت في باب الرئاسة يا أنس؟ يوم استباح دماك قناص الحرس. هل كنت في باب الرئاسة يا أنس؟ يوم استباح دماك قناص الحرس. هل رحت تلعب في فناء قصورهم؟ وظللت تعبث بالجدار وبالجرس. هل رحت تلعب في فناء قصورهم وظللت تعبث بالجدار وبالجرس؟ أنبلت يا ذا الطهر في عرصاتهم حتى تعمد قتلك القوم النجس. أم كنت من بين الذين تورطوا في جامع النهدين في قتل البسس؟ أم كنت من بين الذين تورطوا في جامع النهدين في قتل البسس؟ واستنطقوك وأنت طفل حابب فمه الصغير بغير ماما ما نبس. ما ذنب رأسك في السياسة يا أنس؟ ما ذنب رأسك في السياسة يا أنس؟ من ذا أحل دم الطفولة وافترس؟ ولأجل من تغتال 9 أشهر هي عمر طفل ما استقام ولا جلس؟ وهل السياسة غير وعي ناجز لو من زعيم عنده منها قبس؟ لو كان يفهمها أبو شنب الذي غير الجهالة والعمالة ما درس. تبا لها إن كان من أخلاقها هذا التشبث بالمقاعد والهوس. تبا لها إن كان من أخلاقها هذا التشبث بالمقاعد والهوس. هذا التشبث في إدارة أمة ظلت طويلا في الظلام بلا نفس. ظلت لكل العابثين مطية نهبا لقطعان السياسة والعسس، حتى استفاقت بعدما كان الجوى قد بز خيرات البرية وافترس. والآن تصرخ والفساد مشمر حربا على شعب أفاق فقال بس. ما ذنب رأسك في السياسة؟
السياسة يا أنس، هذا الزعيم ذاك الزعيم وثلة من قومه متورط في كل قتل يا أنس، لكنه حتما سيلقى مصرعا مهما طغى مهما بغى مهما خنس.